وين رايح؟ حنعيط السلام. علاش؟ راح نقول له واش راه صار لخوه. اذا كاين واحد يعيط له في هاد الدار مش انتي. علاش انا مش من هاد الدار؟ لا لا، ما قلتش هكا، بصح ما لازمش نخبروهم هما بعاد. تخليهم فرحانين يحوسوا زاهيين وحنا نبقى في هاد الجنازه. يا لطيف، وشنو هاد الهضره؟ وقيلا ما راكش فايقه مع روحك. خوك يتفلقت عليه بومبا ومازالوا ما لقاوهش. الحاجه الاولى راكي تهضري عليه خويا، والحاجه الزوجه ما بيكش سلام، بيك امير وروزا باش يرجعوا للدار، هذا ما كان. ايه بيا امير، بصح روزا ما عندي ما ندير بيها. عمرك ما راح تكبر يا قمر. والناس عمرهم ما راح ينساو الحكايه اللي صرات لي. ابقاو نسيوني، كل حكايه تجيب حكايه. نقول لك حاجه حيزيه، غير جيبي خوك باش يسترني على الفضيحه اللي حصلتني فيها مع حبيبك الخدام. عندك زهر انا مهولين على خويا، وكان اني وريت لك نجوم في وسط الظهر. هاتي التليفون. هاكي، بصح ديري مليح في بالك، امير ما راحش يجي لعندك ويخلي مرته مريضه. مريضه؟ هيه مريضه. بصح خو خير من مرته، تما راح يجي. حتى انتي ماشي خير من خوه. حسبت لك امير راح يجي ويقوم لك العرس وخوه مودر، غير حتى رجلك في الماء يبردوا. مازالك لسانك طويل وتضربي على البرانيه، والله ما تحشمي. انا دايما واقفه مع الحق. كنت تشوفي هاد الدار كامله كش كنت مهوله عليك، كنتي مخطوفه تكذبي من الكبير للصغير. حتى انا عمري ما قلت نندم على الشي اللي كنت نقوله لك والكلام اللي ضريتك به، وندمت. بصح هضرتي ما تحشميش، ما تستاهليش. تخمي غير في روحك، الشي اللي يساعدك باش تلحقي لواش راكي حابه. على بها امير عمره ما راح يتزوج بك. ما فهمتش حياتك كامل تضيعيها وانت تجري موراه. قد ما انت رايحه تضيع حياتك تجري من ورا خويا باش يسامحك. تحسبي فيا ما رانيش نشوف؟ ندمتي خويا ولا يبان لك سيد الرجال؟ لا لا، عمري ما راح تتزوجي بخويا الا انا تزوجت بامير. يا لو كان تزوجوا بربع نساء غير باش ينساك انتي.